也是是一一样，样调调这这个个第二第二道道滚滚轮轮的，的。这这个是是第第二二道道滚滚轮，轮，它它这这样样子子上上来，来，对对应应的的是是这这个个轴轴承，承，我我们们现现在。在。الجزء اللي هو لسه كان بيشاور عليه اللي فيه خطين، عندك اللي هو البلية اللي تحت اللي هي مكتوب عليها كده بالصيني، وفي تاني كلمة بالصيني خطين، دي معناها رقم 2 في الصين، وخط واحد يعني رقم 1. فهو بيقول لك رقم 2 في الماكينة في منهم ايه، 2 رقم 2، الاتنين دول بتظبطوا، بتحط البلية دي بتخليها تبقى مقاربة للمحامل، يعني تظبطها على انها تبقى في الجزء اللي فوق اللي هو المحامل،把这把个这个轴轴承承调调到到这个这个平平面面上上面。面。انت تظبط البلية اللي هي رقم 2 تخليها ناحية الناحية اللي فوق عند الخط اللي فوق،这个这个圆圆弧弧位位上上面，面就就转转这个这个刀刀架。架，وتلفها بالطريقة دي لحد ما تلاقي رقم 2 اللي انا قلت لك عليها من شوية مظبوطة على الجزء اللي فوق اللي هو它现它在现在就就属于属于上去上了去了吗？嘛，已经已经上上去了。去了。بالطريقة كده بص هتلاقي المنطقة اللي فوق دي،现在是这已是经已经المنطقة اللي فوق دي ثبتت مع رقم 2 اللي تحت在在这这个个平平面面上上面。面了。移到移那到个那个平平面面上上面面之之后后呢，呢，我我们们就就可可以以调调这这个个。رقم 2 اهي اللي قدامي الصفرة دي اللي عليها خطين بقت مظبوطة على الجزء اللي فوق.滚轮的滚轮距的距离，离就就把把这这颗颗دلوقتي هو بيتكلم على ظبط ظبط الجزء ده عشان يبقى الاتنين دول قدام بعض، بتثبتهم ازاي؟ في عندك المسمار اللي هو دلوقتي هيفكه، وفي المسمار اللي جنبه مالكش دعوة بيه، انت ليك في المسمار اللي هو هيفكه دلوقتي، هيفكه عشان يخلي الجزء ده يطلع بره حاجة بسيطة خالص، وبعدين يقفله تاني، ما تطلعوش جامد خالص، طلع جزء بسيط، شوف زي ما هو هيعمل دلوقتي.螺丝后面后这面个这螺个丝螺松丝掉松就掉可就以可了，以了，前面前这面个这螺个丝螺是丝不是需不要需要松的，松的，因为因为这اللي هو بيشاور عليه دلوقتي بيقول ده مش محتاج انك تقرب منه، ده مش محتاج انك تقرب منه،这个ده是是调这调个这滚个轮滚轮高高低低的。的，ده بس مسؤول ان هو بينزلها ويطلعها لفوق، لكن احنا علينا باللي ده اللي في الشمال نفكه عشان نظبط الجهة ناحية الخارج. 这个这就个是就调是这个调这滚个轮滚轮进进出的，出我们了，现我们在把现在它把它松松掉。掉。松掉之后之呢，后这呢，这个个滚轮滚就轮可以就可以掰动摆了动嘛，了嘛，然后你然后就。你就تمام. هو كده فكه، ولما فكه بقى سهل ان يتحرك يمين وشمال لجوه ولبره،往往外外面面这样这微样微调调调一调一点，طلعها ظبطها على الخارج جزء بسيط点点点是点吧？是吧？调一调点一点。点点。然然后后它它有有两两把把第第二二道道滚滚轮轮的嘛，嘛，它它是是对最角角的，的，对最角角的。وهو دي ليها أخوها اللي قدامه برضو رقم 2 تتظبط بنفس الطريقة، ده دي这这边。边اهو رقم 2 برضو، الخطين معناها رقم 2، الخطين اهو برضو بنفس الطريقة هنظبطها. 这个这也是个第也二是第道二滚道轮，滚轮，它它对对应的应是的上是面上这面个这个轴轴承，承，是吧？是吧？上上面这面个。这个هي رقم 2 قدام الجزء اللي فوق مظبطة على نفس اللي فوق، شايف رقم 2 اهي، البلية فوقيها برضو بلية شبهها فوق، لازم يبقوا مظبوطين على نفس الجهة زي ما في الفيديو بالظبط. 轴承轴也承一样，也一样，我们我把们这把这个个轴轴承承调到调这到个这出个轮出块轮块的的平平面面上，上，也也是是也也是就最最高高点。点。你看它看它现在现这在里这侧里还是是一一个个有有锥锥柱柱的，的，一是个一个斜斜坡坡的。的。把这把个这个轴轴承承调调到到这这个个平平面面上，上，现现在在也也是是属属于于在在平平面面上上了。了。然后然后这这边边也也是是一一样。样。也也是是一一样，样，调调这这个个第第二二道道滚滚轮轮的的距距离，离，也也是是把把后后面面这这个个省省掉。掉。好的。زي ما موجود هو هنا برضو بيظبط لك الجزء التاني بنفس الطريقة، وبيقول لك ان لازم يكون الجزء ده مطابق للجزء اللي فوق اللي هو بيوريه لك في الفيديو.
تشوف مش تشوف ويتحط حلو.